عشت برشا قصص حب وطلعوا فاشلين، معناها بس طلعوا فاشلين. طلعت انا فاشلة في نهائية وطلعوا هما فاشل في نهائي. يا شنيا سبالة خير سبالة خير وتير فلاين. انتي راجلك وجبتي منه صغار وعشتي معاه عز عيشه وما خليتش، ومعناها تمشي تقدمي به قضيات للمحاكم، مازال باش يرجعك؟ ما عادش باش يرجعك. راه سامحني، اي راجل تحطوا مراة في المحكمة راهو عنده هو croix rouge من الاخر. توا تنجح الصديقة بين الطفلة والطفل؟ وانا اش قلت لك قبيلي؟ قلت لك الصديقة تنجح وما تنجحش في نفس الوقت. شنو هي الحاجة اللي تنجح العلاقة وشنو هي الحاجة اللي ما تنجحش العلاقة؟ بالمعاشرة، تتعاشر عبيد وتفهم طبيعتهم وتفهم شخصيتهم وتفهم العقلية نتاعهم، وقت تنجم تعاشر ما بيناتهم وتطول الحكاية ديك. فهمت كيفاش؟ معاشرة اش قلت لك أنا، عبارة الحب المعاشرة، والحب اللي يعرف قيمته، والحب ليه ناسه وليه اللي يعرف قيمته وقدره. فهمت كيفاش؟ الحب باش يجيها، الحب يجيب كل شيء، محليه الحب، شكون ما يعرفش الحب؟ الحب اللي يعرف قيمته ويعرف قدره. يا ناس فيقوا، راهي كلمة نحبك راهي ماهيش سهلة، ماهيش سهلة جملة واحدة. معناها كي تبدا طفلة تحب واحد وتقول له راني نحبك، معناها لازمك هذه تستحفظ عليها بأي طريقة. فهمت؟ معناها ساعات تلقى طفلة تحب طفل وهو ما يحبهاش، هذه تسمى معناها حب من طرف واحد، ما تجيش. فهمت كيفاش اختي؟ ما تجيش بالرسمي، لازم المعاشرة، تفهموا بعضكم، تخرجوا تشوفوا l'entourage نتاع الطفل شنيا، تشوفوا l'entourage نتاع الطفلة شنيا. فهمت كيفاش؟ مش هكاك نحبك سهلة، نحبك هي يعني أنا نحب أمي ونحب بابا ونحب فاميلتي، ما نحب حد، ما نكذبش عليك، خلف أمي وبابا وربي اللي خلقني راني ما نحب حد. علاش تغدرت انت قبل؟ مثال عشت قصة حب وتغدرت منها ولا؟ خاطر والله عشت برشا قصص حب وطلعوا فاشلين، معناها بس طلعوا فاشلين. طلعت انا فاشلة في نهائية وطلعوا هما فاشل في نهائي. يا شنيا سبالة خير سبالة خير وتير فلاين من الاخر، يمشي هو يجي غيره. علاش مثل قصة العلاقة؟ توا انت قلت الحب، معناتها الحب حاجة صعيبة وحاجة باهية، علاش انت معناتها سلمت في هذا الكل؟ سلمت خاطرش ما تلقاش عبد يحبك بالرسمي، ما تلقاهوش السيد هذا، مستحيل باش تلقاه. خلف امك وابوك والله لا يحبك حتى بشر، باللي تعمل وباللي درج ما يعرفوهوش قيمة الحب. راهو كان جاو هما يعرفوا قيمة الحب صح، اما ما يعرفوهوش، يسمعوا بيه سمع، يسمعوا بيه سمع والسلام عليكم، هذيك هي الحقيقة. معناها علاش واحد باش ينافق؟ معناها ماسك واحد، معناها نمشوا الحب عند الوالدين وربي سبحانه فقط، ما فماش حب في الوقت هذا، حب مصالح من الاخر وعلى الاخر، راني نقولها ونزيد نقولها، حب مصالح. معناتها انت حبيته واللي كنت تحبه حسيته معناتها على مصلحة. صحيح، حكاية زايدة، حكاية زايدة، انت ظل تحبه وتموت عليه وتبدا تجري منه وتجري منه وتلقاه هو ما يحبكش، تلقاه هو يخدم في مخه في 20,000 حكاية في حكاية. فهمت؟ والعاقل راهو ما يحبوا حد، السبب خلينا نتفارقوا والله بالمعامله نتاعو. كيفاش معاملته؟ ساعات واحد معناه يجيك يبدا يبحث اللي صاحب طفله ولا شنو، هو يخرجها يفرهدها. راهي المراة راهي تونسية مراة ونص، راه مش كل مراة مطلقه تسمى بها وعليها، مراة مطلقه راهي بذف راجل وياخذها اللي يفهم قيمتها ويفهم مقدرها. أنا نزيد نقولها ونزيد نعاودها، مراة مطلقه راهي بلف راجل. فهمت كيفاش؟ اما شنيا نحن l'entourage نتاع تونس تاع الشعب هذا ديما مخاخهم يمشي كان في الخنن ويقول لك مازال فما صحبه، مازال فما عباد تحي، مازال فما عباد تحب. الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك المراة لازمنا نقدروها في تونس، وكان مش امراة. ما تنجموش تعيشوا من الاخر. معناها هذه انا شنيا باش نحكي فيه، معناها فهمت؟ والمراة لازمها تقدروها في تونس وبالسيف عليك تخدم في مخهم ماشي في راني انا بنت بلاد، راني انا مولودة في تونس ونزيد نعاودها، راهو مش جبري جبري جاي من الريف، راهو جبري بمخه. انتم فهمتوني بالغلط، الجبري راهو بمخه هذي، فهمت كيفاش؟ هما ماشي في مخهم اللي انا قلت جبور، ما قلتيش، جبري بمخه، فهمت كيفاش اختي؟ معناها بالحق حبوا، نحبوا بعضنا، نحترموا بعضنا. المرأة مطلقة مسكينة ما يخاها حد، عليها ما يخاها حد المرأة المطلقة، كاين المرأة مطلقة ديك صنديدة عندي أنا، ومرأة صنديدة صنديدة زادة من الآخر، ونقولها ونزيد نقولها مرة. نحب نقول حاجة عقلية صفر على الآخر اللي يخمم في التخمام هذا، المرأة مطلقة ياخذوها وتعيش بيا زمانك، ونعرف برشا مطلقين وعاودوا عرسوا وعايشين عيشة فل وجو محلول، فهمت؟ عليه مرأة مطلقة ما نعرسوش بها، شبيها معناها، فهمت؟ حتى لو كان عندها 5 صغار، شنو هي المشكلة؟ المرأة ما تتحقرش، اللي يحقر المرأة عندي أنا ما نحبوش. المرأة ديما تقعد مرأة والراجل ديما يقعد راجل، الراجل أختي راهو ما يعيبو شيء كان نجيبو، المرأة راهي مرأة من الآخر، راهي بنات الرجال، فهمت؟ راهي بنات الرجال، واللي مش حاطط عليها بوها حارس راهو هو يعرف بنته شنو من الاخر. وحسب معناتها ما تشوف انت نسبة الطلاق كثرت معناها على الاخر، نسبة الطلاق كي تمشي المحل في على الاخر اختي، طلق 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 يا زاحي، شنو هي المعيشة هذه؟ شنو هو السبب؟ شنو يكون السبب؟ راهي على حكايات فارغة يا اختي، هاي ما تنظفش انت ولا مرأة زاد، الراجل زاد يحب المرأة صنديدة ويحب المرأة تعليه، المرأة يقول لك حاجة أختي، نحب نقول كلمة بالله، ريت المرأة تحب تعلي راجلها تعليه، تحب تهبطو راهي تهبطو، المرأة راهي مع راجلها لازم تبدا صنديد، هاو سامحني يخرج يمشي يخدم، يجيب فلوس، زاد يلقى الدار، ما واحد زاد مرة هكا، مرة مع الراجل ومرة مع المرأة، فهمت كيفاش؟ هو يقوم الصباح يمشي يخدم على روحه، فهمت كيفاش؟ ويجي يلقى ماكله مش طايبه ولا شي، يقول لك شنو نعمل بها اليوم؟ توا ولا عندهم هما طلقوا نفقه تو نعرس، فهمت؟ كان الحكايات الزايدة كلها راهي، فهمت كيفاش؟ ما عندها عاملين والله ما عندها، وراس اختي عاملينها باندا، تو اقسم بالله اللي تعرس ونقول لك برا طلقوا وتو ناخذ نفقه، تو ناخذ راشنيه تي راجلك وجبتي منه صغار وعشتي معاه عز عيشه وما خليتش، ومعناها تمشي تقدمي به قضيات للمحاكم، كي مازال باش يرجعك، ما عادش باش يرجعك راه، سامحني اي راجل تحطوا مراة في المحكمة راهو عنده هو croix rouge من الاخر، يبدا هو مش قايم بها ولا مش زاد شنو زاد اختي، تو واحد كي ياخذ بنت الناس باش يقوم بها باش يعيشها، فما صغيرات وراها مسؤولية، راهي العرس مش حكاية معناها، راهي اختي راهو مسؤولية، مسؤولية كبيرة معناها العرس، فهمت؟ مش هي لعبه معناها مرا وراجل زوز معرسين. راه نحب نقول للكاميرا ان شاء الله يا ربي يعجبكم السؤال نتاعي، انا راني دفعت هكا على الراجل وراني دفعت هكا على النساء، وراهو نحب نوضح حاجة، راهو الجبري بمخه، انا واحدة من الناس راني بنت ريف ومعناها ونتعز ياسر بنات الريف، جبري بمخه، واللي ما يفهمش يبدا جالغ في راسه وقتي، ما كلمتين خفاف ما يفهم باللي تفسر له كان حاجة هذيك في راسه ما يقبلهاش، يمشي كان بال entourage مخه، معناها انسان مسكر فيه، مسكر. ساعات تحكي مع عبد يفهمك وتفهميه من الكلمة الاولى، وساعات تحكي مع انسان يا ودي تحكيش معاه demi-tour دور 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 وما يفهم، جالغ بالعربية باه نبدلوها اللغة هذيك، جالغ في راسه، جالغ معناها طير في مخك، جالغ معناها شنو باش نقولوا له، معناها ميكي ماوس، حمامه طير، زحليقه، شنو باش نقولوا معناها.